Coucou les amis، j'espère تكونوا لاباس عليكم. Alors هنا جينا ناخذ خويا من المطار محمد الخامس، وصل اليوم من كندا. وكيف كتشوفوا المطار عامر بزاف. خدينا له هذا البوكي هذا باش نفرحوه، مسكين راه عامين ما شفناه. جينا نتلقاو ليه، جينا مع العائله. هنا ها هو خرج عندنا. وصراحة تعطل بزاف باش يخرج، بقينا كنتسناو شحال، ولكن الحمد لله راهم وصلوا على خير. وبغيت ن partager معكم هاد المواقف الجد مؤثره، صراحة ماشي سهله. الوالد كيعنق فيه وصراحة الدموع كيطيحوا والله، ولكن c'est comme ça. صراحة ما ساهلاش ملي كيمشي عليك ولدك يقرا ولا يدير حياته، راه ما ساهلاش. تبارك الله عليكم. ايوا نتوما كتشوفوا اخوتي كيفاش المطار عامر بزاف مع جامع الحجاج خويا راه وصلت الطيارة ديالو ماشي 8:30، ما خرج عندنا دابا حتى 10:15 بزاف. واش واقيلا على حساب ال bagage ولا على حساب واقيلا شي procédure داروها البارح عندهم. ايوا تما الوالد خويا. يلا صراحة الله يسمح لينا من الوالدين هنا ملي كنا كنتسناو، الله يسمح لينا من الوالدين.